حدثت هذه القصة في مصر في عام 2018. هاجر شاب بنغلاديش الجنسية من دياره وذهب لمصر بهدف العمل، لكن عندما وصل لمصر قال للشركة التي أتت به أنه سيعمل في عمله الخاص، وأعطاهم مبلغ من المال لكي يتركوه يعمل، فقالوا له حسنا اذهب كما شئت. فانتقل هذا الشاب البنغلاديشي الذي يسمى مليون إلى الإسكندرية، وكان هذا الشاب لديه حرفة اكتسبها من أهله في بنغلاديش التي هي تربية الدواجن وتفريخ وتفقيس وبيع البيض. فقام باستئجار مزرعة من شاب مصري وقال له أريد هذه المزرعة، سأعمل فيها وسأعطيك الإيجار. قال له لا توجد مشكلة. وكان أهل المدينة التي كان فيها في الإسكندرية كلهم يحبونه لأنه كان ذكي جدا، وقام بتأسيس مزرعة لتربية الدواجن، وأسعاره كانت ممتازة وإنتاجه كان من أجود أنواع الدجاج، وأصبح كموزع للتجار الذين يبيعون داخل السوق. وكانت من بينهم فتاة مصرية، وكانت هذه الفتاة تأتي كل يوم للمزرعة وتأخذ منه الدجاج وتأخذ منه البيض وتذهب وتبيعها في السوق وتربح وتعطيه حقه. وعندما استقرت حالة هذا الشاب وتوسعت تجارته والمزرعة أصبحت كبيرة وأصبح هو المورد الأساسي للإسكندرية، أحب هذا الشاب مصر وتعود عليها، وكذلك أهل الإسكندرية كلهم يحبونه. فقرر أن يتزوج وعجبته هذه الفتاة التي تشتري منه كل يوم، واكتشف أنها بنت فقيرة، فقال من الممكن أن توافق أن تتزوجني. فحاول أن يتقرب شيئا فشيئا لها، وبالنهاية طلب منها أن يتزوجها، وقال لها الذي تريدون أنا حاضر، وسأعطيك بيت وأعطيكم مهر ومن هذه الأمور. فانصدمت الفتاة من طلبه وقالت له هل تعرف ماذا سيفعل بك أهلي؟ إذا عرفوا أنك طلبت مني هذا الطلب سيقتلوك. فلم يوافقوا أبدا أن أرتبط مع شخص ليس من جنسيتي، وقالت له لا يمكنني الزواج بك. قال لها أنا أحبك، وما هو الفرق بيني وبين أي شخص مصري؟ أنا أعيش معكم هنا وأنا أحبكم وأنتم تحبوني، والذي تريدون أنا حاضر. قالت له لا أبدا، أهلي إذا عرفوا سيقتلوك. ثم تركته وذهبت وأخذت تأتي كل يوم كالعادة وتأخذ منه البيض وتأخذ منه الدجاج وتبيعه وتعمل. وفي يوم من الأيام قال لها دعيني أتقدم لأهلك ونرى رأيهم يمكن أن يوافقوا. قالت له اسمع، إذا أنت مستعد أن تصرف علي وتجعلني أستغنى عن البيع وعن العمل وكذا، حينها يمكنني التفكير في أن أتزوجك. قال لها كم تكسبين من الأرباح يوميا عندما تعملين؟ أنا سأعطيك أضعافها يوميا، وفوق كل ذلك كل أموالي ستكون لك وتحت تصرفك، والمبلغ الذي تريدونه يوميا تعالي وخذيه. وهنا فكرت البنت في الموضوع، وهي من عائلة فقيرة وتحتاج للمال ولا تريد التعب والعمل لأنها بنت، فغيرت رأيها وقالت له انظر أنا عندي فكرة، أنت تريد أن تتزوجني؟ قال لها نعم. قالت حسنا سنتزوج ولكن بدون علم أسرتي. قال لها كيف؟ قالت لو أن نتزوج عرفي بورقة وتعطيني الورقة وتكون عندك النسخة الثانية، ونحن على سنة الله ورسوله ويوجد شهود ويوجد مهر، لكن أسرتي لا تعرف بالموضوع، أي أنني يجب أن أرجع بالليل للبيت لكي لا يشعرون أنني غائبة أو معك، وهم سيعتقدون أنني في السوق. قال لها ليس عندي مشكلة. وبالفعل تزوجها وأصبحت تأتيه يوميا وفي الليل تذهب لبيت أسرتها، فهي زوجته وأصبح يعطيها الكثير من الأموال، والبنت تستمتع لأنه ليس عندها عمل ولا تعب، والأموال تأتيها وهي مرتاحة. ومضت الأيام وتعرض هذا الشاب للخسارة، فقد ارتفع في ذلك الوقت سعر الأعلاف، وارتفع أيضا إيجار المزرعة، وأصبح الطلب على الدجاج منخفض، فأصبح الرجل يخسر شيئا فشيئا، وبدأ يتعرض للانهيار وللديون من بعض الشركات،
التي تورد له العلف والتي تورد له الأجهزة، وأصبح الرجل مديون. وهنا أصبح يقصر مع زوجته، فجاءته وقالت له: نحن اتفقنا أنك تتزوجني وأنك تصرف علي وأنك يوميا تعطيني المال. قال لها: يا بنت الحلال، حاليا الوضع تعرفينه، الأعلاف ارتفعت والأسعار أصبحت تزداد علي والديون، اصبري علي قليلا وأنت زوجتي يجب أن تكوني معي. قالت له: أنا لا أهتم، سوف أعطيك أسبوع، إذا لم تعطيني أموال الأيام الماضية التي لم تعطيني إياها فسأفضحك وسأقول أنك اعتديت علي وأخذت أعز ما أملك، وأنه لا يوجد زواج، وأنك قمت بتزوير ورقة الزواج العرفي التي عندك. وصدقني أن أسرتي إذا عرفوا أنك أنت كوافد آسيوي بالنسبة لهم ويعتدي على بنتهم، أقسم بالله أن حينها أهل القرية كلهم سيذبحونك. أصبح الرجل خائف بعد هذا الكلام وأصبح بين نهرين. قال: من الممكن فعلا يمكنهم أن يقتلوني ويذهب دمي هدر. قال لها: حسنا حسنا، بعد 3 أيام تعالي وإن شاء الله نحن سنتفاهم وسوف أعطيك الذي تريدينه، ولكن اسكتي لكي لا تحدث لنا مشكلة. قالت له: حسنا. بدأ الرجل يفكر بما يجب عليه فعله، وبعد 3 أيام عندما جاءته قال: لا، تفضلي ادخلي داخل الغرفة لكي أعطيك الأموال. وعندما دخلت أتى لها بسكين وطعنها عدة مرات حتى تأكد أنها ماتت، ثم حرقها داخل الغرفة، لكن الجثة لم تحترق بالكامل، فقام بدفن جثتها داخل المزرعة. وهنا اختفت ولا أحد يعلم أين اختفت الفتاة، فقام أهلها بالبحث عنها، وقام أهل القرية بمساعدتهم في البحث، وقام رجال الأمن بالبحث أيضا، ولكن أبدا لا أحد يعرف أين اختفت. مضت الأيام وجاءت الأيام، وكان أحد المرة يمر من جانب المزرعة فرأى كلب في فمه قطعة من اللحم، لكن يتبين أنها لحم بشري، فقام بتتبع الكلب ليرى من أين أتى بهذه القطع. وعندما تتبعه رأى مجموعة الكلاب تقوم بنبش الأرض وتحفر، وكل واحد منهم لديه قطعة يأكل منها. هنا تأكد أن هذه جثة وأن الكلاب أنبشتها بعدما اشتمت رائحة الجثة، فتم إبلاغ رجال الأمن، وعندما حضروا تم استخراج بقايا الجثة وأخضعوها لفحص DNA. ومع تطابق البلاغ الذي قدمه أهل الفتاة عن اختفائها قالوا: هذه جثتها، لكن من الذي قتلها؟ ولماذا حرق الجثة؟ ولماذا دفنها في هذا المكان؟ وبالطبع أول شخص اشتبهوا به هو صاحب المزرعة المصري الذي أجرها للشاب البنغلاديشي، فقاموا بإلقاء القبض عليه. فقال لهم: قد قمت بإيجار نصف المزرعة لشخص بنغلاديشي يقال له مليون وموجود إلى الآن، فمن المؤكد أنه هو من له تدخل في الموضوع. قالوا له: حسنا، وألقوا القبض عليه. وعندما مسكوه اعترف وقال لهم: فعلا أنا من قتلتها، لأنها هددتني أنها ستفشي السر وستقوم بإبلاغ أهلها وأن أهلها سيقتلونني، لذلك اضطررت أن أنهي حياتها حفاظا على حياتي. فتم إحالته إلى المحكمة التي أصدرت عليه الحكم بالسجن لمدة 15 سنة مع الشغل والنفاذ. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.